السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في حلقه جديده من برنامج منصور ريفيوز. اليوم حنتكلم عن ذا دريفتر وليش بايندر وليش في مرسام وليش في توكنز هذه حقت اكس وينج، وايش هذا هنا اللي تحت، وهذا كانه كتاب. يعني ايش الموضوع بالضبط؟ ورق، وبعدين عندنا تيبلز واشياء، كل هذا حنشرحه. طيب هي ايش لعبه الدريفتر؟ الدريفتر طبعا هي اذا وايلد ويست ادفنتشر جيم، عباره عن قصه وانت بتلعب في هذه القصه، في احداث كثيره بتحصل. انت لك اختيارات معينه تقدر تحدد انت ايش تبغى تسوي، وفي احداث بالمره كثيره قاعده بتحصل. لكن بصوره عامه انت عندك هدف بسيط، هو ان انت تحاول توصل الى $300 عشان تقدر ان انت تشتري مزرعه وتقدر ان انت تبتدي حياه كريمه. كيف توصل لل $300 هذه؟ هذا هو قرارك. ممكن انت تكون انسان كويس، وممكن انت تكون انسان غير كويس. كل الاختيارات هذه حتكون موجوده في الايفنتس اللي موجوده داخل هذا الكتاب. الكتاب هذا ينقسم الى قسمين، في القسم حق الرولز وفي القسم حق الاحداث. حنشرح دحين كيف تعمل الشخصيه حقتك، ايش الاكشنز اللي انت ممكن تسويها، وحنتكلم عن التوكنز كيف حتستخدمها، كيف حتستخدم الزهر. حنخلي الشرح مختصر لانه اللعبه هذه تستاهل ان تعمل لها ريفيو اكثر من شرحها. يسهل شرحها جدا لكن الريفيو حقها يطول. خلوكم معي. لما تفتح الرول بوك حتلاقي ان هنا مكتوب ويلكم تو ذا دريفتر. ايش الاشياء انت اللي محتاجها؟ يقول لك ان انت محتاج 13 توكن، محتاج ان انت تطبع الخريطه. طبعا انا كل الحاجات هذه حوريكم هي دحين، بس بقول لكم ايش الاشياء اللي تحتاجوها بسرعه. حتطبع الخريطه، حتطبع التراكنج شيت. بعد كده يقول لك انه في ماركرز معينه ان انت حتطبعها وحتقصها. بتطبع الرول بوك والايفنت بوك اللي هي هذا، وبعد كده تبتدي تبني الشخصيه حقتك. طيب هي ايش الاشياء اللي انت محتاجها عشان تلعب اللعبه؟ زي ما قلت لكم انتم محتاجين الرول بوك، بعد كده يجي مع الجيم تطبعوا التراكنج شيت حقت الشخصيه حقتك اللي هي دريفتر. بعد كده حتجيب التراكنج شيت حقت زملائك. انت حيكون ممكن عندك اكثر من بارتنر، اكثر من زميل على حسب سريان القصه. تطبع البارتنر تراكنج شيت والاوبوننت تراكنج شيت اللي يوضح فيها كل واحد ايش الاصابات اللي عنده، ايش القوه حقته والى جره. بعد كده تطبع الايفنت ستيبل، هنا القصه احداثها بتحصل وكل الريزولوشن اللي هو حق الاحداث بيطلع من هذه التيبل. هنوريكم احنا ايش بنسوي فيها. وبعد كده عندك اختيار، ممكن تطبع الخريطه اللي هي بهذا الشكل على نفس المقاس، خريطه الوانها حلوه وواضحه، او تطبع نفس الخريطه لكن يبغى لها شويه شغل لانها مقاس اكبر. بتطبعها على ورقتين، هنا في خطوط حتقصهم بحيث ان انت تثبت الخريطه على بعض، وعندك يصير خريطه اكبر شويه بالطريقه هذه، اوضح، تحط عليها التوكنز. بعد كده يجي برضو مع اللعبه التوكنز نفسها، تقصها وتستخدمها. هذه هي الاشياء اللي انت حتطبعها. بعد كده حتحتاج طبعا يكون معك قلم او مرسام، يكون معك 4 انواع من الزهر، اللي هي الرباعيه الدي 4، يكون عندك الزهر الدي 6، عندك الزهر الدي 10، وعندك الزهر اللي هي البرسنتايل داي اللي هي المئويه تكون معك. وبعد كده يكون عندك شويه توكنز انت ما بتستخدمها. انا مستخدم اشياء من اكس وينج لان عندي منها كثير، وانتم زي ما انتم عارفين انا اصلا بطلت العب اكس وينج، فقلت خليني على الاقل استفيد من التوكنز حقتها. طيب كيف كل هذا يعني بيجي مع بعض وايش الفائده منه؟ والسؤال الاهم انه هو احنا كيف نقدر نعمل الشخصيه حقتنا. طبعا هذا انت الدريفتر، انت الدريفتر تكتب اسمك، يعني او اذا انت حابب تكتب اي شيء، شوف عاد تبغى تكتب جون كيو ولا تبغى تكتب شو اسمه هذاك اللي هو جون مارستون اللي طلع في ريد ديد ريدمشن، شوف انت الشخصيه اللي انت تبغاها. كل اللاعبين يبدا بان انت ما عندك اي وونز بتحطها هنا، وطبعا بتستخدم التوكن
عشان تعمل كيب تراك لهذا الموضوع. الشيء الآخر أنت الفينس حقك اللي هي الموديفايرز حقتك هي دائما على أفضل شيء اللي هي 4. بعدين عندك الحدث حقك. طبعا الحدث إيش بيفيد؟ إن أنت بعض التستس بتستخدم فيها الحدث إن أنت تعدل الرمية حقتك أو تعيد الرمية حقتك على حسب الموقف. لكن إن جنرال بتمسك D4 بترميها، طلع لك 1، حرميها مرة ثانية نشوف ايش حيطلع. طلع لي 2. الرميات فاشلة اليوم. طلع لي 1. شكلها خليها نمسك على 1 ولا نغش ونخليها 2. خليها 2. فنحط على 2. وزي ما قلت لكم انا بستخدم التوكنز هذه الخضراء على اساس انه هذه انا. بعد كده عندك الكارما اللي هو الحظ او القدر او شوف انت ايش تبغى تسميها. كل الشخصيات تبدا ب2 وتحط التوكن زي كده. دحين يجي الشيء المهم شويه اللي هو الباونتي سوت. الباونتي سوت هي زي تبغى تسموها هي سمعتك سواء كانت كويسه او ما هي كويسه، صعوبه التعامل معك، حظك، سميها زي ما تسميها، بس هي الفكره الباونتي سوت حقتك. كيف تحدد الباونتي سوت؟ تمسك D4 وتروح راميها. طلع لي 4. 4 هي هذه الاكس اللي هنا، وحنشوف كيف هذه حتاثر على اللعب بعد شويه. دحين نجي على الماني تراكر، الفلوس اللي معاك. انت طبعا في القصه بتستيقظ وعلى حسب انت قديش معك فلوس، فانت لازم تكتشف انت قديش معك فلوس في القصه، ما تقدر تحدد. فتروح للايفنت ستيبل، هذه الورقه اللي احنا برضو طبعناها سابقا، فيها الايفنت ستيبل وفيها الكومبات تيبل والسكيل تيست وفيها اللوت تيبل وفي اللوت ايفنت تيبل. فانت هنا في الجزء حق الفلوس بتروح لهذا الجزء اللي هي تيبل دي، لوت تيبل. بعدين هنا والظريف فيها انه هو شارح لك ايش تسوي. يعني شوف مكتوب هنا لوت تيبل، هنا مكتوب D10. فانت تمسك الزهره اللي هي D10 10 جوانب ترميها وعلى حسب ايش اللي يطلع لك. فاللي احنا حنعمله الان ان احنا حنمسك D10 العظيمه حقتنا حنرميها. طلع لنا 2. الاثنين هنا يقول لك مع السود حقتي تقاطع كده، معناها عندي $0. قايم مفلس سكحان كحيان ما عندي اي حاجه، واروح مسجل بتوكن اخر ان انا عندي 0. طبعا شايفين الفلوس بتطلع من 0 الى 300، وطبعا في ارقام كثيره في النص. عندك 12 حتحط التوكن على 10 وعلى 2، 34 حتحطها على 30 و4، 134 حتحط واحده على 100، واحده على 30، واحده على 4. في طرق كثيره ان انت ممكن تكتبها في الورقه، تكتبها على الجانب whatever. المهم هذه هي كميه الفلوس اللي عندك. بالنسبه للاسلحه، كل اللاعبين كل الشخصيات تبدا بان انت طبعا تعرف تضرب باياديك بقبضه يدك وببيستل عادي جدا رصاص من هذا الباونتي. وفي خلال مجريات القصة ممكن تتحصل على سلاحين إضافيين فقط. بالنسبة للكويبمنت طبعا هو هنا في 4 أسطر، لكنه فعليا ما في حد لكمية الأشياء اللي أنت تقدر تشيلها. المفترض أن أنت عندك شنطة تقدر تحط فيها كمية أشياء، أو عندك أماكن تقدر تترك فيها الأشياء اللي أنت تحتاجها وإلى آخره. هنا طبعا تبدأ من غير أي equipment. بعد كده في جزء تحت اسمه البوينتس اوف انترست. هذه طبعا أماكن أنت عديت عليها أثناء جريان القصة وسجلت ايش الحاجات اللي حصلت فيها. طيب بعد ما انا عملت الشخصيه حقتي، انا ايش المفروض ان انا اسوي؟ اروح للايفنتس بوك حقي اللي هو هذا، واروح على الايفنت اللي هو E001، اول ايفنت في الكتاب. طبعا بيحكيني انه انت جون سلينجر بيسكلي كابوي، وكنت طالع عايش حياتك بطريقه عشوائيه بوهيميه تبغى تقول. فجاه اكتشفت ان انت يعني صحيت، لقيت نفسك صحيت من النوم وحياتك ما هي عجباك، وقررت ان انت يعني تنعدل وتمشي حياه كريمه زي ما قلنا. وعشان تعمل الموضوع ده تبغى تشتري مزرعه، والمزرعه حتكلفك $300 ولازم توصل ل $300. يبتدي يشرح لك بالتفصيل حتى حالتك. يقول لك ان انت استيقظت والارض تحتك صلبه، وفي زي الغبار. طبعا احنا قاعدين في صحراء طبيعي، وواضح انه انت في مكان كان فيه زي نوع من المصارعه او المضاربه. وواضح على الجدار انه كان في ضرب نار حاصل. بس انت ما انت عارف انت مين، ما انت عارف انت فين، وضعك ما هو مفهوم. لكن هذا الموضوع ما هو اللي شاغل بالك. اللي انت شاغل بالك ان انت تطلع من هنا، تبغى تعرف انت بالضبط ايش اللي جابك على هذا المكان وكيف وصلت، وتبغى تتفادى ان انت تدخل السجن. دحين المهم ان انت تبدا فين في الخريطه هذه. فيقول لك انت رول دي 6، يقول لك امسك دي 6 ترميها، يطلع لك رقم 2. الاثنين في هذا المكان اللي هي السداسي 18 15. تيجي تشوف انت في الخريطه هنا 18 15 هو 18 16 هنا، تبدا هنا. فانت فعليا بدات هنا. فانا هذا التوكن اللي عليه اسمي، هذا الام حقتي، اروح حاطط التوكن حقي على 18 15 زي كده.
اوكي انا استيقظت هنا. طيب ايش اسوي انا دحين؟ انا في كل دور عندي امكانيه ان انا اعمل كذا حاجه، واحده منهم ان انا اسافر، اتحرك من سداسي الى سداسي. اوكي. بعد كده ممكن انا لو دخلت مدينه ان انا اشوف اول شيء ايش المحلات اللي مفتوحه في هذه المدينه، ايش اقدر الاشياء اللي اسويها في هذه المدينه على حسب الاشياء اللي مفتوحه. ممكن ان انا اركب القطار، ممكن اروح في الصحراء، اقعد اتمشى في المكان، اقعد استكشف، حكتشف مدن في الطريق، حكتشف قرى، حتحصل احداث. لكن خلينا نبدا نشوف احنا كيف نقدر نعمل الموضوع ده. طيب انا قررت اني انا ايش؟ قررت اني انا اسافر، انا ابغى اتحرك من هذا السداسي اللي انا فيه الى السداسي اللي هنا، لانه انا شايف انه في بلده وانا بحاول اوصل لها. طيب كيف العمليه هذه تتم؟ نمسك زهرتين اللي هي 100 وال10 هذه مع بعض، نمسكهم نرميهم، حيطلع لنا رقم في الحاله هذه 86. 86 نجي على الايفنت ستيبل. لو تتذكروا كان هنا في الباونتي سوت، هذه هي الباونتي سوت حقتنا اللي احنا عملناها، وهذه هي الرولزات. فانا ايش كنت 86. نمشي ندور على 86 حنلاقيها هنا تحت 86. الايفنت هي اي 129. نفتح الكتاب هذا على اي 129، هذه اي 100، هذه 108، نوصل 129، عدينا شوي، هذه 122. يلا منصور كيف 100؟ هذه 127، قربنا على الآخر خلاص، هي المفروض على الصفحة التي تليها 129. خلينا نشوف إيش اللي حصل. يقول لك 129 if on a desert hex، إذا أنت كنت على صحراء حتسوي شيء معين. إحنا ما إحنا على صحراء. يقول لك prospector village، هذه قرية حقت prospectors اللي هم الناس اللي بيدوروا على الذهب والمعادن والحاجات دي في الأماكن هذه، في الصخور والأشياء هذه. فتدخل المكان وعندك الآن اختيارين، ممكن أنت تسرقهم، وممكن أنت تكون نايس معاهم، تكون كريم معاهم، محترم معاهم. إذا أنت قررت أن أنت تسرقهم تروح على إيفنت مختلفة، إذا أنت قررت أن أنت تكون محترم تروح على إيفنت غير الأولانية. فطبعا أنا في الكومنتس حترك لكم تحت تقولوا لي أنت في اللحظة هذه إيش حتقرر تسوي. هل حتسرق الناس هذول اللي قاعدين بيحاولوا يكتشفوا الذهب، يعني هم عندهم ذهب وبيحاولوا يستخدموا المناخل والمويه عشان يطلعوا النجتس حقت الذهب ويمكن يلاقوا عرق فضة والى اخره، ولا حتكون محترم وحتحاول تساعدهم؟ انا بصراحة قررت ان انا اساعدهم، وهذا هو القلب حق اللعبة اللي هي الاحداث هذه. فالان احنا في ايفنت 25 اللي هي ان انا قررت ان انا اساعدهم. اوكي انا حقرا شوي الكلام وحترجم. تقرب منهم رول دي 10، تمسك الزهرة حقتك العظيمة اللي هي الدي 10، حترميها حيطلع لك رقم 1. نشوف الواحد ايش بيقول لي. يقول لك it's actually a colony ravaged by disease، او هذه فيها مرض القرية هذه، وانت تحاول تشوف اللي هو الهانش سكيل تيست حقك. هل تقدر تعرف المرض، هل يعني الحاجات هذه الهانش حقتك الحدث. الان يقول لك attempt a hunch skill test. كيف الهانش سكيل تيست هذا يحصل؟ حتروح على تيبل سي اللي هي في التيبل حقتك في الورقة هذه، اللي هي هذه تيبل سي في الورقة الكبيرة اللي فيها كل التيبلز. بعد كده يقول لك في شرط الباونتي سوت هي الحمراء اللي هي الشوكت، اللي هي حتكون في هذا العمود. هذا العمود النتائج حقتك حتكون هنا مع هذه الأرقام على حسب النتيجة حقتك، لكن في هذا العمود. وبعد كده الهنش ماينس 2. يعني ايش الهنش ماينس 2؟ معناها ان انت الرمية اللي حترميها حتضيف عليها الهانش حقك انت اللي هو الحدث حقك، وبعدين تنقص منه هذا الرقم. ففي الحالة هذه انت الحدث حقك الشخصية اللي احنا عملناها هذا الحدث حقها كان 2، ف2 ناقص 2 بصفر، معناها ما تقدر تعدل الرمية حقتك. نمسك الزهرة الدي 10 ونرميها، الرمية طلعت 4. خلينا نشوف ايش كانت النتيجة حقت الأربعة. تيبل سي على هذه الدايموند، الأربعة فيل، فأنت فعليا فشلت في هذا التست. خلينا نشوف إيش الفيل. يقول لك الفيل you have caught the terrible disease. دحين أنت مرضت بهذا المرض الغريب والعجيب المرعب. you spend the rest of your days in discovered associations you are dead. والله تصدقوا this is very interesting. كويس إن هي حصلت. شو أنا عملتها بصورة عشوائية، لكن this is exactly what this game، هذه الحاجة اللي تعملها اللعبة. بترمي عليك مفاجآت عجيبة، في أحداث غريبة بتحصل. هي طبعا ناس كتير حيقول لي إيه كلها رمية زهر، لكن فعليا هذا كان اختيارك أنت.
دخلت هذه القرية وحبيت ان انت تكون كريم، حبيت ان انت تساعد هذول الناس. تخيل لو انت كنت حبيت ان انت تسرقهم مثلا، يمكن كانت النتيجة تكون مختلفة. او اذا انت الحدث حقك في الحالة هذه كان فاشل، ما شفت ما لمحت، ممكن تفسرها بأي تفسير تبغاه. لكن هذه هي الحلاوة حقت اللعبة اللي حتكلم عنها في الريفيو. طيب في أشياء تانية طبعا بالنسبة التست اللي هي المهمة، اللي هي الكومبات هنا طبعا شوية في تريكة كده لازم نتكلم عنها. طبعا واضح انه نفس الشيء، دي 10 بيوري لك نوع الزهرة اللي تتلعب، وطبعا الويبن سوت اللي هو على حسب السلاح اللي انت مستخدمه. زي ما احنا عارفين في الورقة حقتك، اذا انت كنت بتستخدم القبضة حقتك حتستخدم السوت اللي هو الاكس، السلاح حقك اللي هو المسدس اللي معاك في السوت اللي هي مودريت. وطبعا على حسب الابوننتس حقتك، لانه بعض الناس اللي حيكونوا بيعادوك بيستخدموا اسلحه من سوتس مختلفه، فحتستخدم السوتس حقتهم. لكن في شيء مره مهم اللي هو المبادره، الانيشيتيف. الان حنتكلم على موضوع الانيشيتيف. طبعا بعض الاحيان انت حتقابل ناس ممكن انت لازم تعمل معاهم نوع من يعني القتال، وكل واحد منهم حيكون له معامل مبادره مختلف. ففي القصه اثناء سريان القصه حيقول لك في البوكس انه والله الشخص هذا الانشيتيف حقه مثلا R110C اللي هو هذا. فحيقول لك اول شيء تعمل هاند سكيل تيست. اوكي، هذه هي المواصفات حقته. تعمل هذا التست اللي مكتوب هنا، واذا نجحت فيه انت اللي حتكون المبادر، اذا فشلت الطرف الثاني هو اللي حيكون المبادر. وهذه بتنعمل لكل شخصيه. وطبعا في ورقه تعمل تراكنج فيها الابوننتس حقونك والبارتنرز حقونك، هذه الابوننتس اوكي، في الاصابات ومتى تقتله وايش الفنس حقه والى اخره. طبعا الان worth mentioning احنا كيف الضربات بتحصل. بالنسبه للاصابات اللي بتحصل، انت لو اصبت، طبعا كل الاعداء حقونك يبداوا او كل خصومك يبداوا بنو وودز. الفينس طبعا حيكون مكتوب في الجزء حق الايفنت اللي انت قابلت فيه الخصم حقك، وكلهم حيبداوا بنو وونز، ما حيكون عندهم اي اصابات، وتسجل الفينس حقهم هنا. بعد كده كل اصابه طبعا بتنقص، فانت لو ضربته ضربه واحده اللي هي لايت ووند اوكي، فانت حتحرك من نو ووند الى لايت ووند. بعد كده لو ضربته ميديوم ووند اللي هي ناقص 2 من الرفرنس هنا، فحتنقص هذه 2، حيصير الضربة حقته الآن الإصابة اللي عنده هيفي ووند. فهي الإصابات هنا تراكمية أوكي. فلو أنت ضربته لايت ووند صاروا ميديوم ووند هم الاثنين مع بعض. لو أنت ضربته من البداية هيفي ووند وبعدين اديته كمان هيفي ووند حيموت. اللي لازم تعرفوه ان الاصابات هنا تراكميه، ما هي كل ضربه بماينس 1 ماينس 1 ماينس 1، لا، ممكن تضربه من ضربه واحده تدي له هيفي ووند اوكي، والضربه اللي بعدها برضه تكون هيفي ووند فتقتله في ضربتين. ممكن ديبليتيتنج ووند من اول مره، بعدين لايت ووند وتقتله. وممكن الاصابات حقتك تكون ضعيفه، لايت ووند بالطريقه هذه. كل كومبات وكل جزء في القصه هذه بيكون مختلف، وهذا بيدي لذه للعبه اللي حنتكلم عنها في الريفيو. طبعا زي ما قلنا هذه هي الكومبات تيبل. حتقارن الشخص اللي قدامك برمية الزهر بالباونتي اللي هو بيستخدمها والويبن سوت، وتشوف لايت ووند ولا هيفي ووند، هي كلها موجودة هنا في هذا التيبل. مرة حلو ان الواحد يكون عنده مجموعة العاب وحاجات فيها قصص والى اخره، لكن من فترة لفترة الواحد يبغى يغير، وانا شيك ثينجز اب بيت، تبغى تجرب شيء مختلف شوية. ففي موقع انا بحب اتعامل معه اسمه درايف ثرو ار بي جي. درايف ثرو ار بي جي في كذا لعبه انا جبتها من هناك، سواء رول بلاينج جيمز او حتى في وور جيمز، العاب عسكريه. وحنتكلم على هذا الموضوع في حلقات قادمه ان شاء الله. لكن هذه كانت واحده من الالعاب اللي انا لقيتها هناك، اسمها ذا دريفتر. الجيم نفسه ترى ما كان غالي، $3 يعني اقل من 10 ريال. وما كان محتاج مني غير ان انا اطبع الايفنتس على ورق. اي نعم هو سميك من النوع الكويس عشان يتحمل. الورق هذا ما كلفني يمكن ولا الخمس ست ورقات اللي شفتوها ما كلفتني يمكن حتى ريال. واخذت مني وقت بس اللي هي الطباعه، وعندي برينتر وبطبع عادي جدا يعني. فاللعبه ما كانت مكلفه، وعندي الزهر وعندي التوكنز. في البدايه كنت داخل على اللعبه شويه ايش اللي ورق وايفنتس، وما هي زي مثلا دي ان دي اللي هي فعلا ساند بوكس ادفنتشر، ولا ان هي مثلا زي هيرو ريلمز لعبه حتكلم عنها في المستقبل، زي دي ان دي للاطفال. مره حلوه،
بس هذه اللعبة ما هي زيها، برضو تعتبر شوية كونتيند، لكن صراحة وجدت فيها استمتاع عجيب، لأنه القصة مكتوبة بطريقة مرة حلوة. الفليفر تكست اللي موجود جميل، يعني فعلا من معيشك الأجواء هذه. وزي ما شايفين اللعبة في منتهى السهولة، يعني هي حترمي زهر، حتشوف الأرقام، حتقارنها بتيبل إيش اللي حصل، بعد كده حتقرر. يعني ما عندك فول كنترول على القرارات حقتك، انه انا بالضبط يعني زي دي انا ابغى اعمل شيء محدد بعينه وحجرب، ولا ان انت قاعد زي بعض الالعاب الرول رايتس اللي احنا نعرفها، اللي هي انت بس قاعد تمزهر وبتشوف ايش اللي بيحصل. لا، في بعض الامور انت تقدر تتحكم فيها، وبعض الامور تقدر تختارها، وتقدر تغير مسيره حياتك في اللعبه ليترلي. يعني انت زي ما شفتوا حصلت معنا، احنا عملتها كومبليت راندوم. قلت خليني ان انا احاول ان انا اساعدهم. رحت ساعدتهم، اكتشفت ان هم عندهم مرض، انا اخذت المرض ورحت فيها من اول 5 دقائق. اللعبه من هذه الناحيه كانت ممتعه فعلا، اللعبه حلوه لذيذه في الموضوع هذا. ويا ريت انه يكون في العاب. انا من الناس اللي يحب القصص جدا، حكايه الستوري تيلينج. انا في عندي هنا قصص ماني عارف اطلعها كده بسرعه، بس انا في عندي العاب ستوري تيلينج. تكلمت على سكيري تيلز قبل كده، اللي هي الدايس اللي احنا بنستخدمها انا والاولاد. زي ما شايفين انا عندي هنا ستارتر سيت حق دي ان دي. هيرو رامز عندي. انا موضوع القصص هذا بالنسبه لي مره حلو. الحضاره البشريه كلها قائمه على القصص، وان التوارث حق العادات والتقاليد في شكل قصه. فانا بستمتع، والجزء هذا متعني جدا. الشيء الاخر زي ما قلت لكم انه الشخصيات تختلف. كل مرة أنت بتبدأ ممكن تتخيل في مخيلتك شخصية مختلفة، ويصير عندك حدث مختلف، ويصير عندك كمية فلوس مختلفة واختيارات مختلفة، لأنها في النهاية رمية زهر. وما هي رمية زهر دي 6، شفت أنت الإيفنتس 100 دي 100. فطبعا الاحتماليات بتكون almost endless. الكومبينيشنز اقصد، يعني هي طبعا ريتن داون، هي كلها في نهايه المطاف اظن 234 ايفنت. بس السيكونسنج اللي هي الترتيب حق الايفنتس هذه كيف بيحصل، والايفنتس اللي داخل هذه الايفنتس زي ما شفتوا في التيبل اللي فيها. طب لو انت رميت 1، لو انت رميت 6. وطبعا في امور احنا ما تطرقنا اليها في اللعبه، لكن مثلا الحاجه اللي حصلت لي انا اللي هي حكايه المساعده، بقيه الاختيارات ترى فعليا ما هي بعيده عن المنطق كثير. انا كنت رايح اساعد، تكتشف انه الناس كويسين واحتفوا بوجودك وشكروك انك ساعدتهم، وادوا لك اكل وشرب، وانت عملت هيل لواحد ووند. طبعا هو ما استفدت منه، يعني ما كنت حستفيد منه في هذه اللحظه، لان هذه كانت البدايه. لكن ممكن تتخيل ان انت كنت ماشي في القصه شويه، حصل بينك وبين بعض خصومك قتال مسدسات وضرب ومضروب، وانت حاولت تهرب ولقيت هذول، ودخلت ان انت تحاول تساعدهم عشان يساعدوك، وعملوا لك هيل. ممكن في حاجة تانية، وهذه برضو حصلت لي، انا لعبت اللعبة طبعا بالمرة كتير. تقابل واحد حتى مكتوب التكست، وعشان كده وشي اداكم اللمحة هذه، لانه فعلا القصة مكتوبة، اللعبة مكتوبة بطريقة مرة جيدة. يشوفك يناظرك، وبعدين يتضح على وجهه كأنه يعرفك، ويحصل بينك وبينه جدال. وعلى حسب الاوتكم، على حسب نتيجة الجدال هذه، انت كان ممكن يكون عندك فرصة تعرف انت مين وايش تاريخك. اول فرصة هذه تروح لانك انت قتلت هذا الرجال. ف very interesting. مرة حلوة اللعبة. ماني عارف اوصف لكم انا قديش مستمتع بهذه اللعبة. طبعا في شيء يعني انا بيزيد استمتاعي في اللعبه هذه، بزود الاستمتاع حقي كمان بان انا اعمل السيتنج، بحيث ان انا اشغل باك جراوند افكتس، يعني صوت زي ما تعرفوا الكابويز في السالون بيكون شغال، صوت الهواء او الرياح شغال، القطار بعيد صوت احسنه. بعض الاحيان بكون مشغل حتى يعني شويه موسيقى كاوبوي ويسترن عشان الواحد يعيش الجو. وطبعا هذه الاشياء متوفره على اليوتيوب وببلاش، وتقدر تسمعها وتستخدمها. فالجيم ممتع جدا. ماني قادر، يعني انا بحاول افكر ايش كمان اقدر اقول لكم عن الجيم. اظن استمتاعي هو يعني مرتبط باكثر من شيء. واحده منهم زي ما قلت لك هي القصه، ان هي مكتوبه بطريقه جيده فعلا، يعني it captures الثيم حق الكابوي.
لكن الشيء الاخر اللي انا عاجبني طبعا ان هي التكلفه حقتها، وان انا كنت جزء من ان انا اعمل اللعبه، ان انا اقعد اقص الاشياء، وان انا هذا التوكن اللي ماشي في الصحراء هذا انا. يعني زيها زي بقيه الالعاب اللي فيها المينيتشرز، عارف انه هذه ما هي شخصيه، هذا ليترلي هذا انا. انا اللي ماشي، وانا اللي بحاول احدد مصيري، بحاول اكتشف الماضي حقي. فيري انترستينج، يعني فعلا انا مستمتع باللعبه، واتمنى انتم تستمتعوا بيها زي ما انا استمتعت بيها. انا ان شاء الله حامل عنها جلسه لعب عما قريب باذن واحد احد في منصور فيرسز. ان شاء الله حتكون يا هذا الاسبوع القادم او الاسبوع اللي بعده. طبعا احنا عندنا الجلسه حقت اللعب اللي هي منصور فيرسز رون اوف ثاندر. الحلقه الاولى نزلت يوم الجمعه. ان شاء الله في الحلقات القادمه انا اكيد حامل جلسه لعب منصور فيرسز حقت ذا دريفتر. طبعا انا ححاول قدر الامكان ان هي تكون فعلا راندم، يعني انا ما حغش بهذا المعنى، لكن طبعا ححاول ان انا اتفادى انه يحصل فيا زي اللي حصل اليوم في الحلقه حقت منصور ريفيوز. انه من اول لحظه انا مت، even though it be very interesting وحيكون مره مضحك، بس الحلقه حتكون مره قصيره، وطبعا هذا مو هو الهدف. لكن انا فعلا متشوق ان انا اسجل لكم هذه السيشن، لانه اللعبه جميله، وانا متاكد ان انتم حتكونوا مستمتعين بيها زي ما انا استمتعت بيها. اتمنى ان الحلقه هذه تكون حازت على استحسانكم. ولا تنسونا بالله من اللايك، ولا تنسونا من السبسكرايب، ولا تنسونا من الشير، ولا ضغطة الجرس عشان يوصل لكم كل ما هو جديد. زي ما أنا قلت لكم قبل كده، يا ريت ترفعوا الهمة وعدد المشاركات يزيد. معظم الناس اللي بتتفرج على الفيديوهات حقتي شاكرين لكم، ما هم مشتركين في القناة. يا ريت تزودوا الاشتراك، إذا أنت ما أنت مشترك بالله تشترك. إذا أنت تعرف أحد بيتابع القناة حتى لو عابرا، قل له يشترك. تعليقاتكم بالنسبة لنا مهمة عشان نعرف هل هذا الشيء مناسبكم، إيش الاقتراحات حقتكم. التواصل هذا مرة مهم. أنا موجود طبعا على تويتر وعلى انستغرام، وكل اليوزرز حقتي موجودة في الديسكربشن تحت، وحتلاقوها أيضا في القسم اللي هو about. لما تروحوا القناة حقتي حتلاقوا كل الطرق اللي تقدروا توصلوا لي بيها عن طريق الانستغرام وعن طريق تويتر. يا جماعة الخير، الإجراءات الاحترازية مهمة جدا، لا زالت قائمة وحتستمر. إحنا شايفين الحالات في المملكة العربية السعودية قاعدة بتتذبذب، يوم طالع ويوم نازل. رجاء احموا انفسكم، رجاء خلوا بالكم من انفسكم، رجاء الناس اللي انتم تحبوهم ويهموكم انصحوهم. تعقيم الايدي، لبس الكمامة، التباعد الجسدي، التباعد الاجتماعي، كل الاشياء هذه ترى لا زالت مهمة ولا زالت ضرورية. مو معناها ان انت اخذت اللقاح انه خلاص everything is fine. لا، ما هو فاين. ما هو 100%. ربنا الحامي لا شك، الله سبحانه وتعالى فوق كل شيء، لكن لازم انت تاخذ بالاسباب. احب اشكركم مرة ثانية على حسن المتابعة. اشوفكم على خير وفي امان.